لتحدي ارتفاع الأسعار وانخفاض القدرة الشرائية التي يعاني منها بوجه الخصوص ذوي الراتب الشهري الضعيف. سنهتم في هذا الفيديو بكيفية ادخار المال وتسيير الدخل الشهري على الطريقة اليابانية كاكيبو، بمعنى دفتر حسابات الأسرة. التقنية قديمة جدا، عادت لتعلمنا كيفية وضع الميزانية وإدارة أموالنا بشكل أفضل وتوفير المال بأكبر نسبة. هذه الطريقة مستعملة في اليابان منذ القرن العشرين بفضل الصحفية هاني موتوكو. العملية لا تتطلب لا إنترنت ولا تحميل برامج. بدفتر أو كراس وقلم ستتمكن من القيام بخطوات بسيطة تمكنك من تنظيم أموالك والتوفير بسهولة أكبر للوصول إلى أهدافك بشكل أسرع، كتسديد الديون، تحقيق مشروع تجاري، السفر، ولما لا بناء أو شراء بيت. لماذا دفتر أو كراس بدلاً من استعمال إكسيل أو تطبيق إلكتروني؟ باختصار، الكتابة اليدوية تنشط أجزاء من الدماغ لتسمح لنا بحفظ المعلومات، والحركة المرتبطة بالقلم تساعدنا على الاحتفاظ بها لمدة طويلة، لذا وعن تجربة شخصية نصحت بها في الكثير من المواضيع. إذا كانت لديك طموحات كبيرة فهذه الطريقة سترضيك. حسب المؤلفين، باستخدام كاكيبو ستوفر ما بين 10% و 30% من المال كل شهر. الخطوة الأولى. حتى لا تتساءل أين ذهبت أموالي بعد شرائك ما كنت تظنه ضروري، وحتى لا تندم لاحقا، ولتضع حد للنفقات غير الأساسية من المهم أن تسأل نفسك الأسئلة الأربعة التالية: كم من المال لدي الآن؟ كم أريد أن أدخر؟ كم أنفق حاليا؟ كيف يمكنني تحسين إدارة أموالي؟ ما هي مشاريعي ولماذا أريد توفير واقتصاد المال؟ اكتبها حبر على ورق وجاوب بصراحة. الخطوة الثانية. كاكيبو يساوي الادخار. أولاً، مبدأ كاكيبو هو العيش بالأموال التي تركتها بعد الادخار ودفع نفقاتك الثابتة. الطريقة سهلة وفعالة، فقط اتبع الخطوات بالترتيب. 1. اكتب كل دخل أيا كان نوعه، كراتبك، ثمن بيع سيارتك أو أثاثك، منح، المكافآت، المساعدة الاجتماعية، المعاشات. 2. اكتب نفقاتك الثابتة. قم بتفصيل قائمة نفقاتك الشهرية الثابتة كالإيجار، فاتورة الكهرباء، الهاتف، التأمين، الإنترنت. 3. أضف هدف الادخار. أدخل المبلغ الذي تريد حفظه. إذا كان هدفك مثلا شراء سيارة بعد 8 أشهر، حدد قيمتها بالتقريب وقسمه على 8، والمتحصل هو المبلغ الذي يجب عليك وضعه جانبا كل شهر لمدة 8 أشهر، على سبيل المثال 10% من راتبك. ابدأ ولو بأدنى مبلغ يمكنك تكييفه وضبطه لاحقا. 4. حساب المبلغ المتبقي والتصرف به. الآن يمكنك تقدير المبلغ الذي ستتمكن من إنفاقه خلال الشهر. مبلغ النفقات الثابتة زائد المبلغ المخصص للادخار يساوي نتيجة ألف، ثم المبلغ الإجمالي لمدخولك ناقص ألف، فنتحصل على مصروفك الشهري. لتسهيل متابعة نفقاتك الغير ثابتة، عليك بتقسيمها إلى 4 أجزاء: النفقات الأساسية كالبقالة، الصيدلية، الملابس الضرورية، حاجيات الأطفال، النقل، الحيوانات الأليفة، والهاتف إذا لم يكن من النفقات الثابتة. النفقات الاختيارية كالملابس الإضافية، منتجات التجميل والهدايا. نفقات الترفيه كالكتب، الموسيقى، السينما والمطاعم. النفقات الإضافية وغير المتوقعة كالنفقات الطبية، الإصلاحات والصيانة والسفر للضرورة. 5. قائمة نفقاتك. كلما أنفقت مالا، تذكر أن تكتب في دفتر حسابك أو كاكيبو، مع تحديد طبيعة وفئة الشراء. لكي تكون الطريقة فعالة، يجب الانضباط والانتظام. سوف يشجعك هذا على استهلاك أقل. لننتقل إلى مرحلة التطبيق لتتضح أكثر طريقة كاكيبو أو دفتر حسابات الأسرة. الخطوة الثالثة. في المتاجر دفاتر حسابات أشكال وألوان وبأثمان مختلفة، وبما أن هدفنا هو التوفير، فلماذا نشتري ما يمكننا الحصول عليه بأقل تكلفة؟ ربما عندك كراس لم يستعمل منه إلا صفحات قليلة، خذه وخذ قلم واتبع طريقة صنع كاكيبو بنفسك. إليك كيفية إنشاء دفتر الحسابات للأسرة أو كاكيبو. في أعلى ووسط الصفحة الأولى اكتب اسم الشهر الحالي، تحته الدخل،
تحت هذا العنوان يجب تسجيل كل مصدر دخل للمال وأمامه المبلغ كراتبك الشهري ومثلا مساعدة مالية، منحة. في آخر سطر تكتب المجموع وسيكون المجموع رقم 1. تترك سطر أو سطرين فارغين ثم في نفس الصفحة تكتب المصاريف الثابتة، وتحت تسجل كل ما تنفقه للضرورة كل شهر وأمامه قيمة المال، مثل الإيجار والنقل والفواتير الشهرية للكهرباء والماء. وفي الأخير تكتب مجموع رقم 2. على الصفحة الثانية في الوسط اكتب الادخار. تحت سجل مبلغ المال الذي تريد توفيره شهريا وفقا لإمكانياتك ولكل ما تريد الاقتصاد للحصول عليه بعد فترة معينة. قد تريد الادخار لشراء تلفاز وثلاجة بدون تقسيط. في آخر السطر اكتب مجموع 3. لديك هنا خيارين، يمكنك تحديد أقصى نسبة، وفي آخر الشهر إذا لم تعاني ماليا ولا من إحساسك بالحرمان فهذا جيد جدا، ولكن لا تنسى مراعاة حاجيات كل أسرتك بالخصوص أطفالك، واحرص على الابتعاد عن الديون. الخيار الثاني هو تحديد أدنى مبلغ، وفي كل مرة ترفع النسبة، هكذا تضمن راحتك النفسية والمالية. اترك أسطر فارغة في نفس الصفحة، واكتب في الوسط النفقات الشهرية غير الثابتة. هنا عليك بالقيام بعملية حسابية وفقط. أضف المبلغ المخصص للادخار إلى المجموع 2 إلى المبلغ المخصص للنفقات الثابتة إلى المجموع 3 لتتحصل على مجموع ألف، بمعنى ألف يساوي مجموع 2 زائد مجموع 3. ثم تقوم بطرح المجموع ألف من قيمة دخلك إلى المجموع 1 والنتيجة هو قيمة مصروفك الشهري، بمعنى المجموع 1 ناقص المجموع ألف يساوي المبلغ الذي ستتصرف به في هذا الشهر. وهكذا تكون قد وضعت جانبا المبلغ للادخار والمبلغ المناسب لنفقاتك الضرورية الثابتة. في القناة سلسلة لحياة أفضل اطلع عليها. ستجد أفكار ونصائح قيمة لمساعدتك على تحسين مستوى المعيشة، منها ما يتعلق بالاقتصاد وتوفير المال، كيفية وضع الميزانية وطرق عديدة لتسديد الديون والتخلص من القروض. اشترك وفعل الجرس حتى يصلك كل جديد. النفقات غير الثابتة وجدول التحكم. في الشهر 3 أو 4 أسابيع كاملة وأسبوع أو أسبوعين ببضعة أيام. كنموذج نأخذ شهر فيه 4 أسابيع كاملة والخامس ب3 أيام. ارسم 5 جداول، كل جدول في صفحة. قسم كل جدول إلى 8 أعمدة. العمود الأول تكتب فيه اسم أو وصف، وفي الباقي تكتب أيام الأسبوع، يوم لكل عمود، من الأحد إلى السبت. ارسم خطوط عمودية بين الأيام وخطوط أفقية من الجهة اليمنى إلى اليسرى. تتحصل على مربعات أو مستطيلات صغيرة. في العمود الأول تكتب اسم أو وصف كل نفقاتك غير الثابتة وغير المتوقعة، كل على حدة. تحت كل يوم مقابل ما اشتريت تكتب الثمن. في آخر العمود الأفقي تسجل مجموع ما صرفت في كل يوم، ثم تقوم بجمعها لتعرف كم أنفقت في هذا الأسبوع. نفس العملية تكررها 5 مرات. نفس العملية بالنسبة للأسبوع الذي يكون فيه أقل من 7 أيام. أفكار واقتراحات. لربح الوقت سجل في صفحة على حدة كل ما تشتريه، وأمامه الحرف الأول أو علامة خاصة، وهكذا ستكتب في الجداول حرف أو علامة بدل كلمة. مثلا النقل نون، الصيانة صاد. استعن بممحة أو القلم المصحح حتى تتمكن من استعمال الجداول عدة مرات. الصفحة 8. قم بجمع ما أنفقته في كل أسبوع لتتحصل على المبلغ الذي صرفته في الشهر. الصفحة 9 ستكون للملاحظات أو لكتابة بدقة ما اشتريت ولماذا. ربما ساعدت صديقا ماليا، أو تحصلت على جهاز بالتقسيط. اكتب كل ما له علاقة بالمال ولم يكن متوقع. الخطوة 4. تقييم وتقرير الشهر. لتعرف إذا تمكنت من تحقيق أهدافك المالية أو عليك بالبحث عن الخلل وإصلاحه. في نهاية كل شهر طريقة كاكيبو تتطلب الإجابة على هذه الأسئلة: هل وصلت إلى هدف الادخار؟
ما هي الطرق التي وجدتها لتوفير المال؟ في أي مجال أنفقت الكثير؟ ما الذي سأغيره الشهر المقبل؟ هل هذه النفقات مفيدة حقا؟ وهل يمكنني تقليلها؟ ما هي توقعاتي للشهر التالي؟ إذا تمكنت من تحقيق نسبة التوفير المحددة فأحسنت. حاول اكتشاف ما ساعدك على توفير وادخار المال واجتهد لزيادة مقدار المدخرات في الشهر التالي. وإذا لم تصل إلى هدفك فبفضل انضباطك سيخبرك كاكيبو بسهولة أين أخطأت. ربما في طريقة وضع الميزانية أو في كيفية التوفير. الفكرة هي التعلم من الأخطاء. الخطوة الخامسة: تقييم العام. في نهاية العام يحين الوقت لتقييم وضعك المالي. كم تمكنت من وضعه جانبا؟ هل كانت بعض الأشهر أكثر تعقيدا من غيرها؟ ما هي الأسباب إذا كان الجواب لا؟ هل نمط حياتك متسق مع ميزانيتك؟ ما الذي ستكون على استعداد للتضحية به؟ في الأخير نتحصل على دفتر حسابات أو كاكيبو مثل هذا. اكتب لي رأيك واقتراحاتك. إضافة طريقة الأظرف. يوجد أنظمة أخرى مفيدة منها طريقة الأظرف. لما لا استخدام كاكيبو والأظرف معا، أكيد ستنبهر بالنتيجة. يجب أن تضع في مظروف في بداية كل شهر الأموال التي تريد استخدامها أو توفيرها. إذا كان الشهر الموالي لا يزال بعيد ونفذ المال الذي في الظرف، عليك بإعادة النظر في طريقة إدارة أموالك ووضع ميزانيتك. سيكون كاكيبو أحسن محلل للعثور على السبب. عليك عند استلام راتبك ظرف للتوفير، ظرف للنفقات الثابتة، ظرف للنفقات الأساسية، ظرف للنفقات الاختيارية، ظرف لنفقات المتعة والترفيه، ظرف للنفقات الإضافية. يمكنك استعمال ظرف لكل نوع من النفقات، كأن تضع حصة منتجات التجميل لوحدها، وإذا لم يتم صرف المال المخصص تضيفه إلى التوفير أو إلى صندوق الطوارئ الذي غالبا ما ننساه. في البداية قد يستغرق تدوين نفقاتك بالتفصيل بعض الوقت، فيمكن أن تبدو الأداة صعبة، خاصة إذا لم تقم أبدا بوضع ميزانية. وإذا كان الأمر كذلك، هناك فيديو في القناة فيه كيفية وضع الميزانية بالتفصيل. طريقة كاكيبو تتحدى الكسل، فبالانضباط وبعد بضعة أيام ستكون مرتاح لهذه التقنية وتكتب المعلومات الضرورية بسرعة. تذكر نسبة المال الذي ستوفره لتشجع نفسك على الاستمرارية.